بغيتي تمشي لهاد البلاصة هادي اللي كتطلع على برشلونة كاملة؟ تبع معنا هاد الفيديو هذا من الاول حتى الاخر وغادي نديكم لهاد البلاصة هادي اللي بصراحة منظر رائع وجميل جدا. خليكم مع الفيديو، ما تنساوش تابوناو وبارطاجيو. Et voilà العشرة، نمشيو دابا واحد القمة هنا في برشلونة، نمشيو نشوفو برشلونة من الفوق. المهم كاين بزاف ديال القمم، ولكن هذه من اعلى القمم نتاعي، كتشوف فيها برشلونة كاملة من الفوق. ونبارطاجيو معكم التوجيهات من تما، ونبارطاجي معكم اللي بغى يمشي ليها. زعما مثلا ديك البلاصة اللي كتشد المترو وتشد ال train، لا، كتشد المترو والطوبيس. انا تلفت، مترو والطوبيس. نمشيو دابا نشدو حنا المترو، بعد ما نوصلو ديك القنيات نشد الطوبيس. اخلي لكم في سميتو، نخلي لكم البلاصة ال GPS، نقدر نخلي لكم البلاصة ديال ال GPS. اللي بغى يمشي ليها يمشي يتسلل تما. نعم سيدي، يريح، يفوج مع راسو شويه، وديك الساعة يهبط في حالاتو. هادشي اللي كاين اخوت. انا راه كتوصل عند واحد الوقيته كتسد. Et voilà عشيرة، المهم من هنا تقدر تشد الطوبيس ولا تمشي على رجليك. يعني من الركابي راه تمشي على رجليك، ها اللي ما عندوش الركابي يمشي يركب الطوبيس. هادشي اللي كاين. ها انتم مع خي زكريا، تحية ما توجه تحية زكريا لمن؟ تحية الناس تاع تيندين، لا عمر هذا. والرباط. الناس الرشيدية. المهم تحية للمغرب كلكم. Et voilà عشان حنا بدينا نطلعوا في ديك القمه باش نمشيو نصور لكم الاجواء كي دايرين تما وكذا والاتاويش. المهم الكاميرا راه جبناها، ناخذ شي تصويرات زويونين، ديك الساعة نبارطاجيو معكم. نتسناو العشير يجي. اليوم هاد العقبة هادي، نتسناو العشير يجي، ديك الساعة نمشيو. ها انت ما هو جاي، اش داكش وقيلا. اخيرا حنا دابا وصلنا للقمه، نوريكم القمه كي دايرة من هنايا عاوتاني. ها انتم الاخوان تصور، ها هي برشلونة كتبان من هنا. ها انتم كما كتشوفوا معنا الاخوان، غنزيدو نقربوا الاجواء، شوفوا الاجواء كي دايره، داكشي ناضي الخوت. ساغرادا فاميليا. ساغرادا فاميليا ها هي، نزيدو نزوميو عليها، هي هذيك. او غلورياس هي عاوتاني لهاد الجهة حدا قلب السكر. انتم الاجواء كي دايره، ها انتم شي ناضي الخوت. وبالنسبة للناس اللي تيبغيو يتصوروا عاوتاني، كاين هاد القنطرة هادي، هادي هي القنطرة اللي تبغي تصور. مثلا اي واحد باغي يتصور، كاين هاد القنطرة هادي ناضيه اخوت بالنسبة للتصاور. هانتوما كتصور لهاد الجهة هادي، كيجيو تصور، داكشي واعر، داكشي تيجي ناضي. هانتوما شوفوا الاجواء كي دايره، شوفوا ال plan كي داير. مازال غنطلعوا الفوق عاوتاني تشوفوا الاجواء من الفوق عاوتاني كي دايرة. حاليا غير من هنايا هانتوما كي دايرة القضيه، ومازال غنطلعوا الفوق. هانتوما الفوق لهيه كاين عاوتاني اجواء واحدة اخرى تما. المهم نتمنى انه الفيديو نال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم الفيديو ما تنساوش بارطاجيو، like، commentaire، تويشيات، راكم عارفين اش ديروا. دابا جات المرحلة ديال اننا بالكاميرا، الكاميرا ها هي، ناخذ بها شي تصويرات من هنايا، نشوفوا كيفاش غادي يطلعوا ديك التصويرات ونبارطاجيهم معكم. Et voilà عشران، عندنا الدروج، يلاه طلعنا داك الدروج اخوتي، باقي غنزيدو نطلعو الفوق. ايوا باش يلاه نوصلو لديك القمه وكذا، شوفوا برشلونة من الفوق وكذا، وهنا كتكون عامرة في العشية. ايوا voilà العشرة، ها هي برشلونة من الفوق. ها انتم هذه هي ساغرادا. كنحس بالحزن. هذه هي الاجواء الاخوان كي كتكون بالليل، هكا كتكون الاجواء. انتم كما كتشوفوا معايا الاجواء برشلونة كاملة شاعل فيها الضوء بالليل، يعني واحد الجو رائع الاخوان. المهم كتوصل 8 ديال الليل كيسدوها، يعني كتصور واحد التصويرات واحد شوية ديال الفيديوهات بالليل، ديك الساعة كتسد. هادشي اللي كاين الاخوان. Et voilà العشران، المهم راه يلاه سدو دابا ديك البليصه، سقط طلع على برشلونة، تسد مع 8 ديال الليل. المهم دابا غادي نمشيو نهبطو باش نمشيو للدار، خصنا نمشيو نركبو الطوبيس، الطوبيس هو اللي تيحطنا حدا المترو تقريبا 86، نمشيو نركبو في الطوبيس 86، ومن تما غادي نبدلو المترو، المترو نمشيو للدار اخوت. المهم الا عجبكم الفيديو ما تنساوش partage، commentaire، like، وراكم تما. واحد الطوبيس جا حتى هو 119، ولكن من الاحسن حنا نمشيو في 86 ولا يحطنا حدا الكرميل. اي voilà الاخوان، هذا هو المترو. اجي صاحبي نوريو العشران فين كاين l'ascenseur، كي داير السكاليره ديالهم. السكاليره تقريبا تبارك الله راه فيها مترو، فيها كيلومتر تبارك الله في هاد السكاليره ديالهم. هانتوما ها انتم العشران، انا نقلب داير. او لا لا، شوفوا شوفوا شوفوا، كتهبط هنا في الكرميل، ديك الساعة كتكمل الطريق. هي هذه الكرميل، ها انتم هي هذه الاخوان. من هنا كتهبط وكتشد الطوبيس ديال 86 تيديك حتى لديك البلاصه، اربعة البارادات، اربعة المحطات، كتوصل تما. ها انت هي هذه اللي هي cinco الكرميل. ديك الساعة ما كاين هي طحن، كتمشيو تشوفوا الاجواء كي دايرة وكذا. دابا غادي نمشي نركب في المترو، وفاش كتوصل المترو راه عندك تقدر تمشي حتى لسان station، تمشي حتى بزاف ديال المناطق. هادشي اللي كاين الاخوان. المهم ما تنساوش partage، commentaire، like، تابونا. تهلاو لي فراسكم، نهاركم مبروك.